اوه عباس، هاي الوسخة، شوف الملحة. هي هاي. هي هاي تغلط علي دائما. شلون اليوم شارع؟ توجت من المدرسة ولا تحاكوني وزعلانة روحي ولعبانة روحي. على روحك، مش علينا مع عباس هذا بحر. اسمع اسمع اسمع، اي. جبت بالشهادة صفر وقتلوني. كانت من الاول كسول. دائما صفر دائما. أنت وجهك صفر. صفر انت. انت وجهك صفر. حتى وجهك مكتوب عليه أملا. صفر. انت بنت شابك بك النعال حبك، يلا شو تريد؟ شنو؟ هسه شو تريد؟ يلا. أنت يا شنو هسه تردين؟ احط هاي بعينك. انت ايش عندك تفترين هنا؟ اريد اتونس بالشارع. شنو شنو شارعنا تايه تتونسين بي؟ غير تايه. انت هاي الزربه شنو تفترين؟ انت يا كل أخي خرا وروح سلم، منها أنت يلا. كلب الله، روح عبر قبل، تعال نرجع لموضوعنا، انت شنو؟ شيء ما يخصك لا تسلم، يلا روح، احنا جاي نحكي ويا هاي أنت الملحة. احنا نحكي ويا الملحة، انت ايش دخلك؟ انت املح؟ انت مو املح، هاي الملحة. هاي الملحة. احنا نحكي ويا الملحة. روح كمل مسيرتك حبيبي، روح يلا. حياك يلا ولي الله. ولي. انت يلا كملين السوالف شنو؟ انت وانت من شب ورا صاحبك، روح يلا ولي. يلا انت ولي. متبي. طيب.